نهار 10، نهار الجمعة، نهار 10، نهار الجمعة إن شاء الله عندكم ندوة في تازركة، ومش يجيكم أساتذة من كلية الشريعة وواحد مختص في القانون الدستوري وكذا، مش يحدثوكم على القرارات المقترحة بتاع لجنة الحريات الفردية والمساواة. هذه الكارثة اللي ابتلانا بها رب العالمين، واللي هي فيها تغيير صريح فاضح لأحكام القرآن العظيم ولنصوصه قطعية الدلالة، واللي مش من حق حتى مسلم باش يقبلها ولا مش يسكت عليها زاد. فأنا أدعوكم، أنا بيدي لو كان نلقى وقت راني توجيه بإذن الله. أنا حضرت في ندوات أخرى، لكن هذوما الخيال اللي جايين ما حضرت لهمش ونحب نحضر لهم. نضل بحضروا ولو خذوا موقف، لأن رب العالمين يوم القيامة مش يسألك يقول لك هذا قرآني مش يغيروه، أنت شو عملت؟ ما تنجمش تقول يا ربي أنا ما نجم نعمل شيء ودخلني، خاطر هو يعرف خير من كل واحد. يقول لك راك تنجم تتكلم وتنجم فما عريضة تصحح فيها تقول أنا ما يساعدنيش الكلام هذا، وتنجم تحدث فلان وعلان. ولهذا ما نقولوش راني ما نجمش خاطيني وش دخلني وهذه الأمور كذا. فما واحد من الخيال قال لي لا عملي لنا المشكل، خلي واحد يرقص المجلس النواب تو يرفضوها. يمكن ما يرفضوها يا سيدي. نوح هذه واحدة. اثنين، انت سيادتك مش تتحاسب وحدك، وجماعة مجلس النواب مش يتحاسبوا وحدهم. خير رب العالمين قال ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. راهو كي تجي تحاسب تاخذ بين يدي الله، ما يجيش معاك رئيس مجلس النواب، وما يجيش معاك لا الباجي ولا الشاهد ولا حتى واحد، كل واحد واحد في روحه. قال تعالى قد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وبالله معناها أشياء مضحكة ولات عنا، معناها نجيب واحد نقول له صاحبي عريضة، نقول له أخويا عريضة، يا ولدي ما تخافش، العريضة تصحح عليها في عهد بن علي كان يخوف، تو ما عادش يخوف، ما تخافش والله لا يجرى لك شيء، أو باليمين ما تخافش، اكتب اسمك والعريضة تقول رانا نحن مواطنين مسلمين ما يساعدناش تغيير كتاب الله واحكام شرع الله. هذا شيء وتنجم تقراها، ماهيش كبيرة، اقراها وبعد صح قول انا سجلت موقف، تلقاه قدام ربي يوم القيامة، رب العالمين يقول لك ايش عملت؟ تقول له يا ربي ما نجم نعمل شيء، كان تصحح راني صححت. يقول لك صدقت عبدي.